إذا وقعت الواقع ليس الفقعات يكاد وقابضة الرافع إذا رجت الأرجى وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين على متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأبواب ومبارك وكأس من معين لا يصدون عنه ولا يذوقون فاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما اشتهى من كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يكسبون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا تأثم إلا بنا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلع منضود وظل ممدود وماء مسكوب فاكهة كثير لا ممدود ولا ممنوع وفرش مرفوع أنشأناه إنشاء وجعلناه أبكارا عربا أطرابا ليس باليمين ثلة من الأول ثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم عام وظل يحمم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مضربين كانوا يسرون على الحين سلادل وكانوا يقولون إذا منا كنا ترابا وإذا كنا ترابا وآباؤنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقاتهم ولو ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون من البطون فشاربون عليه من حميم فشاربون شرب الهيم هذا نزل يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تزرعون أم نحن الزارعون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقون أم نحن الخالقون لأن قدرنا بينكم الموت ونحن المسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون الله أنتم تزرعون أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعما فظلتم تفكرون يعلمون إنا لمغرمون بل نحن معلومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنشأتم شجرة نحن منشئون نحن جعلنا تذكرة للمؤمنين فسبح باسم ربك العظيم فلا يخشى من باقي النجوم والنور تذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين أنه لا يصدقون كافرون ولو نشاء جعلناه جهنم فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها نحن المنشئون نحن جعلنا تذكرة ومتاعا للمؤمنين فسبح باسم ربك العظيم فلا يخشى من باقي النجوم وإنه لقسم لو تعلمون وإنه فلا أقسم بما في النجوم إنه لتذكرة المتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين الذين فلا أقسم بما في النجوم إنه لقسم لو تعلمون إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون نحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ولولا إن كنتم غير مدين ترجمون إن كنتم صادقين فما كان من القرب فروح عنه وجنة العين وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لكم من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الظالمين فنزل من حميم وتصلية جحيم هذا له حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم الله